السلام عليكم اخوان والاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ انا اليوم في السبيطار. الصراحة كنجي هنا كنشبع. من نهار بديت الرحلة ديال العلاج ديالي في هاد البلاصة هادي بالتحديد، تغيرات الرؤية ديالي والنظرة ديالي عموما للحياة في كل شيء، في اي حاجة. اللي باقا سايطه ليه الدنيا في ودنيه، واللي باقي غاره شي حاجة، يا صغرو يا زينو يا شبابو يا مالو يا مدصراه شي حاجة، يجي هنا والله تيشبع، يشبع من الدنيا وما يجي منها. والله العظيم ياك انا كنجي هنا مريضه ما كنبقاش حاسه بمرضي وما كنشوفش مرضي، كنشوف الناس اللي مرضهم فات مرضي ومعاناتهم فاتت التصور وفاتت الحدود. كنشوف الناس تنقول اخ بهاد الدنيا، اخ بالسم اللي كيكون بين الناس. حتى حاجة ما تستاهل ان الانسان يحرق عليها دمه واعصابه ويتفقس عليها ويضيع عليها وقته ويضيع عليها صحته، حيت راه الصحة هي كل شيء. خطاتك الصحة خطاك كل شيء، واخا يكون عندك مال قارون ولا يكونوا عندك الحباب والجاه والصحاب، حتى حاجة ما كتبان قدام الصحة. شي ناس كيقولوا لك واختي اللي طلب يطلب صحيحته، راه فعلا ما كذبوش، اللي طلب يطلب صحته صافي، حيت الصحة هي اللي كتجيب الستر، والصحة هي اللي كتجيب المال، والصحة هي اللي بيها كنوفروا كل شيء. حيت الا تقاست صحتك ولا تعطبتي ما يقضي فيك لا دواء ولا طبيب. غتجي هنا سير واجي والانتظارات والطلوع والهبوط وما غتوصل فين. الا مرضتي ولا تعطبتي ما غيجبر كسرك الا الله سبحانه وتعالى. ما راه ما بقاو لا سبيطارات ولا دواء. ايوا نصيحتي لكم ما تغركمش الدنيا، راها بداله، راه الحلال بين والحرام بين. ما تبقاوش تابعين اللي تليق واللي ما تليق، عرفوا فين تحطوا رجليكم. راه دوام الحال من المحال، اليوم بخير وغدا ما عرفناش كيف غيصبح، والله سبحانه وتعالى هو مغير الاحوال من حال الى حال. نتبع انا شهوات النفس الامارة بالسوء ونغضب عليا الله سبحانه وتعالى، وملي نطيح نتعطب شكون اللي غنلقى؟ راه الله سبحانه وتعالى هو اللي غيجبر الكسر ديالي، وهو اللي غيرحم الضعف ديالي، هو اللي غيداوي المرض ديالي، من غيره ما كاينش. كنجريو تنعياو وفي الاخر تنجلسوا الارض ونهزو كفوفنا لله سبحانه وتعالى نطلبوه يشوف فينا. كاين اللي غيقول لي الفلوس تشري الصحة والفلوس دير طريق في البحر. انا غنقول لكم راكم غالطين. بزاف ديال الناس عندهم الفلوس وخطاتهم الصحة وما قدروش يشريوها بالفلوس، جراو وجراو وطاحوا ناضوا ما خلاو كيف داروا، وعندهم اللي تحرق ما يتم، ولكن ما قدروش يرجعوا الصحة مني مشات. الفلوس كتحل بيبان المسدوده وكتبني الحيوط المهدوده، كتحقق الاحلام اللي تقدر تكون مستحيلة، ولكن ما كتردش الصحة الا مشات لينا. ايوا دابا خاصكم تتفقوا معايا باللي راه بالصحة كنديروا المال، ولكن المال ما كنديروش به الصحة. المال كيشري كل شيء ويحقق كل شيء، الا الصحة ما يقدرش يشريها. ايوا تقاعد يا اختي وضربي راسك المعقول، راه لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم. الخلاصة الله هو اللي في يدو الصحة وفي يدو المال وفي يدو كل شيء. ايوا كونوا مع الله باش يكون معاكم في الازمات، وملي تهزوا كفوفكم وطلبوه تلقاوه معاكم ويستجيب لكم. وانا راه كندوي معاكم من وحيد تجربه، سال مجرب ولا تسال الطبيب، والهلا يخط عليكم الصحة. السلام عليكم.